كان في بني إسرائيل رجل آتاه الله مالا كثيرا، ولكنه لم يعمل خيرا قطا إلا أنه كان موحدا. فلما حضرته الوفاة جمع حوله أبناءه وقال: إني لم أعمل الخير طيلة حياتي، فإذا مت فقوموا بحرقي ثم اسحقوني وانثروا رمادي في البر والبحر في يوم عاصف، فلئن استطاع الله أن يجمع رمادي فسيعذبني عذابا شديدا. ففعلوا ذلك، ثم أمر الله الأرض أن تجمع رماده، وأمر البحر أن يجمع رماده، فأحيا الله عظامه وهي رميم. ثم سأله: عبدي لما فعلت هذا؟ فأجاب ذلك الرجل: خوفا منك يا رب وأنت أعلم. فغفر الله له وأدخله الجنة برحمته، فنجاه توحيده من العذاب.